نلتقي اليوم في هذه المؤسسة المهمة والحساسة، ونحن نمر بظرف يتطلب منا مزيداً من الحنكة والحكمة والتفكير لتدارك المشاكل التي تحيط بنا، وعلى رأسها وفي مقدمتها المشكلة الاقتصادية التي تعد الجزء الأهم في تحدياتنا ومراهناتنا على الحل في ذات الوقت. فحين نجد مخرجاً اقتصادياً فلن نعجز بعد ذلك من إيجاد المخارج السياسية والأمنية والإنسانية، بل أن لب المشكلة ينطلق من التدهور الاقتصادي، والخطوة الأولى من الحل تبدأ مع الحل الاقتصادي. فحين نتمكن اقتصادياً سنستطيع أن ندعم المعركة بالسلاح والمال ونوفي بالتزاماتنا تجاه المتطوعين للقتال وعوائلهم، وحين نمتلك المال سنستطيع حل مشكلة النازحين وإعمار المدن المدمرة، وسنستطيع تشغيل العاطلين وتوفير العيش الكريم وإسكان المواطنين، وبالنتيجة فالمال هو البوابة الأهم والأولى للحل السياسي والاجتماعي والإنساني المطلوب. إخواني أخواتي الأكارم، يجب أن ينهض العمل المصرفي في العراق ويأخذ دوره الفاعل في ردم الهوة بين الإمكانيات والتحديات والمقدرات والاحتياجات، ولن يكون ذلك إلا بعد أن ينضبط ضمن المعايير الدولية ويستفيد من تجارب الدول التي نهضت باقتصادها من خلال العمل المصرفي الاحترافي. وكل ذلك ينطلق من مراقبة العمل المصرفي من قبل المديرية العامة لمراقبة الصيرفة والائتمان، ويستطيع أن يحقق النتائج المطلوبة من خلال الاستفادة من كوادر متدربة على نظم عالمية حديثة وذات خبرة حقيقية كنظام مراقبة حركة نقل الأموال المصرفية الإلكتروني، وكذلك مواجهة غسيل الأموال بطريقة حضارية من خلال قوانين واضحة ودولية لمتابعة حركة المال. ونعتقد أنه قد آن الأوان لإقرار قانون المحكمة المالية من خلال إرساله إلى البرلمان ليتسنى له ولها أن تمارس عملها كواحدة من أهم الواجهات الرقابية والعقابية على أي تجاوزات من شأنها أن تجاوز القانون في العمل المالي والحد من كل أصناف الفساد. إن دعم عمل البنك المركزي العراقي لا يتوقف على الجهد الرسمي والحكومي، بل يتعدى ذلك إلى وعي المواطن وحرصه على إبقاء هذا الصرح الوطني المهم في أفضل حالاته. وحين يتم مثلا إيداع الأموال من قبل المصارف لدى حساب مسيطر عليه من قبل البنك المركزي، فإن ذلك سيكون واحدا من أهم الضمانات لتمكين قدرة الدولة على تحريك المال واستثماره بالطريقة الصحيحة التي تدعم بالنتيجة اقتصاد البلد وتصب في مصلحته، بدلاً من أن يكون وسيلة لابتزاز إرادة الدولة من هذا الطرف أو ذاك بعيداً عن المصلحة العليا للوطن. إن عملية الإصلاح الحقيقية تتمحور في تحديد التحديات الحقيقية وإيجاد رؤى وخارطة طريق وحلول استثنائية، والعمل على خلق فرص جديدة للتغلب عليها جنباً إلى جنب مع وسيلة البحث عن أشخاص جدد، ونحن مع كل جهد يصب في صالح الوطن والمواطن، شرط أن يكون في سياق الدستور والقانون وضمن إطار التشاور مع الأطراف السياسية التي هي الأخرى حريصة على مصلحة البلد
وداعمة للإصلاح وراغبة في إيجاد الحل المناسب بأسرع وقت. لقد تركزت لقاءاتنا الأخيرة بإدارة البنك الدولي على ضرورة الدعم السريع للعراق في أزمته المالية لمساعدته في تخطي المشاكل والعبور منها إلى ضفة الاستقرار الاقتصادي. وقد وعدت إدارة البنك بتقديم العون لنا وفي مساعدتنا بالمتاح في تخطيها، غير أننا نرى أن ما ننتظره ونتوقعه من العالم لا يتعدى أكثر من دعم طوارئ لن يسد حاجتنا للنهاية ولن يحل مشكلتنا جذرياً، وأن علينا السهم الأكبر من المبادرة والمسؤولية لإيجاد كافة السبل وخلق الفرص الاستثنائية للانتصار في مواجهة حرب الاقتصاد، كما الانتصار الذي يتحقق في مواجهة حرب الإرهاب. ومن هذا المنطلق فالبنك المركزي العراقي ومن هذا المنطلق فإننا نجد أننا مطالبون بإعداد خطة واضحة لمواجهة الأزمة المالية التي تعصف باقتصادنا، خطة تشمل تطوير سياسات البنك وبرامج وآليات عمله فيما يتعلق بالسياسة النقدية ووسائل الإشراف والرقابة على القطاع المصرفي، وضرورة التوصل إلى حلول عملية لمعالجة التضخم وتحقيق النمو في المساهمة في القطاع المصرفي في الناتج المحلي الإجمالي، وكل ذلك يتأتى من خلال تطبيق آليات تضمن مشاركة القطاع المصرفي بشقيه الحكومي والخاص بتحريك الاقتصاد العراقي في ظل أزمتنا الحالية. ويقابل ذلك ضرورة عدم اللجوء إلى السحب من الاحتياطات الموجودة في البنك المركزي من العملة الصعبة لسد العجز في ميزانية المدفوعات. إن العراق لديه الكثير من الثروات والإمكانيات الكبيرة والأصول والموجودات ما يسمح له بتحريك الاقتصاد وتحفيز النشاطات، فضلاً عن أن مديونيته أقل من الكثير من الدول المحيطة به. وأرى أن الاستثمار يمكن أن يسهم في تنشيط قطاعات النقل والزراعة والصناعة والمصارف وحتى التعليم والصحة، وبالتالي تحفيز القطاع العام وإنقاذه.